بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعزائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه الحلقة هي الحلقة 39 من سلسلة حلقات شرح مقرر مبادئ الرياضيات لطلبة الاقتصاد والعلوم الإدارية. وعنوان هذه الحلقة هي قوانين التفاضل. قوانين الاشتقاق أو التفاضل. نأخذ أول قانون: اشتقاق الدالة الثابتة. إذا كانت y تساوي لي f x وتساوي لي k لجميع قيم x حيث k عدد حقيقي ثابت، فإن المشتقة الأولى لهذه الدالة هي y برايم تساوي dy على dx وتساوي لي f برايم للx وتساوي لي صفر. أي أن المشتقة الأولى للدالة الثابتة تساوي لي صفر. وهنا يوجد أكثر من رمز للتعبير على المشتقة الأولى للدالة f(x). نأخذ مثال: أوجد المشتقة الأولى للدوال التالية. نلاحظ أن الدالة الأولى هي f(x) تساوي لي 1.2 وبالتالي بما أنه عدد حقيقي فإنه f برايم للx تساوي لي صفر. وأيضا في الدالة الثانية -6، إذن أيضا f برايم للx تساوي لي صفر. والدالة الثالثة أيضا f(x) تساوي لي صفر، فإنه f برايم أيضا للx تساوي لي صفر. القانون الثاني: اشتقاق دالة القوى. إذا كانت y تساوي f(x) وتساوي x قوة a، حيث a ثابت حقيقي وx تأخذ قيما موجبة، فإن المشتقة الأولى للدالة هي y برايم تساوي dy على dx وتساوي لي f برايم للx وتساوي لي a في x a ناقص 1. أي أن المشتقة الأولى للمتغير x مرفوع لأس حقيقي هي الأس مضروبا في المتغير x بعد رفعه لأس ينقص 1 عن الأس الأصلي. ومثال على ذلك: لدينا 5 دوال. أوجد المشتقة الأولى للدوال التالية. الدالة الأولى y برايم تساوي لي، لاحظ هنا أنه الx القوة له 1، فنضع 1 في x وننقص من القوة بمقدار 1، فتصبح 1 في x قوة 0، وx قوة 0 تنطينا 1، إذن 1 في 1 الجواب 1. أي أن مشتقة x تساوي لي 1 مباشرة. وهنا أيضا y برايم تساوي لي، نضع القوة في المقدمة ثم x والقوة لx ننقصها بمقدار 1 وتساوي لي 3 x تربيع. وهنا y برايم تساوي لي ناقص 8 في x ناقص 8 ناقص 1 وتساوي لي -8 في x تساوي -9. وهنا إذا كانت x موجودة في المقام ممكن أنه y هنا تساوي لي x قوة -5. لاحظ رفعنا x قوة 5 إلى البسط فتغيرت إشارة الأس، وبالتالي y برايم تساوي -5 في x قوة -5 ناقص 1 وتساوي لي -5 في x قوة -6.
وممكن أن نعيد كتابة x قوة سالب 6 نضعها في المقام فتصبح سالب 5 على x قوة 6. هنا نعيد أيضا كتابة y فتصبح x قوة 4 على 3 وتصبح المشتقة الأولى لواي هي واي برايم تساوي لي 4 على 3 في إكس قوة 4 على 3 ناقص 1 وتصبح 4 على 3 في إكس قوة 1 على 3. أي أن 4 على 3 مضروب في جذر الثالث لإكس. القانون الآخر اشتقاق الدالة المضروبة بعدد ثابت. إذا كانت y تساوي ل k في f x حيث k ثابت حقيقي فإن y برايم تساوي ل dy على dx وتساوي ل k في f برايم للx، ويعني ذلك أن المشتقة الأولى للدالة المضروبة بعدد ثابت تساوي العدد الثابت مضروبا في المشتقة الأولى للدالة. ونأخذ مقدم مثال: أوجد المشتقة الأولى للدوال التالية. هنا y برايم تساوي لي 3 ومشتقة x ذكرنا أنها تساوي لي 1 فيكون الجواب 3. وهنا y برايم يساوي لي سالب 2 ومشتقة الإكس قوة 4 هي 4 في إكس قوة 3 تصبح y برايم سالب 8 في إكس قوة 3. وللمعادلة الثالثة y برايم تساوي لي 5 في مشتقة x قوة سالب 2 فتصبح سالب 2 في x قوة سالب 3 ويكون الجواب سالب 10 في x قوة سالب 3. والمعادلة رقم 4، أول شيء نضع y تساوي لي سالب 6 في x قوة سالب 3. رفعنا الإكس قوة 3 إلى البسط فأصبح الأس لديها سالب، ومن ثم نشتق y فy برايم تصبح سالب 6 مضروب في سالب 3 في إكس قوة سالب 4، وبالتالي 18 في إكس قوة سالب 4. وممكن كتابتها كالتالي: 18 على إكس قوة 4. القانون التالي اشتقاق حاصل جمع أو طرح دالتين. إذا كان y تساوي لي f x زائد أو ناقص g x فإن y برايم وتساوي dy على dx تساوي لي f برايم للx زائد أو ناقص g برايم للx، أي أن المشتقة الأولى لحاصل جمع أو طرح دالتين هي حاصل جمع أو طرح مشتقتي الدالتين. مثال:
لدينا ثلاثة دوال، نريد إيجاد المشتقة الأولى لها. الدالة الأولى y برايم تساوي لي 3x تربيع، مشتقتها هي 6x، وهي 3 ضرب 2 وهو الأس، ونقصنا من الأس لx بمقدار 1، وسالب 4x هي سالب 4 مشتقتها، وسالب 6 مشتقتها 0، فتصبح 6x ناقص 4. الدالة الثانية في البداية نكتبها في صيغة أخرى، وهي 2 في x قوة 1 على 3 زائد 3x قوة 5، ومن ثم نشتق هذه الدالة وتصبح y برايم تساوي لي 2 مضروب في ثلث وتساوي لي 2 على 3، وx نقص من القوة مقدار 1، فتصبح سالب 2 على 3 زائد 3 قوة 5 تصبح 15 x قوة 4. وإذا أردنا كتابتها في صيغة أخرى فتكون كالتالي: 2 على 3 في الجذر الثالث لx تربيع. بعد أن نضع x قوة سالب 2 على 3 في المقام، فتصبح الجذر الثالث لx تربيع زائد 15 في x قوة 4. الدالة الثالثة y برايم تساوي لي x قوة 9 تساوي 9 في x قوة 8، وناقص 2 x تربيع تصبح ناقص 4 في x زائد 8x قوة سالب 3 تصبح سالب 24 في x قوة سالب 4. مثال: أوجد قيمة المشتقة الأولى للدالة f x تساوي ل x قوة 4 ناقص 3x تربيع زائد 3 عند النقطة x نوت تساوي ل 2. والحل هنا: نريد إيجاد أولا المشتقة الأولى، ثم بعد ذلك نعوض في المشتقة الأولى x تساوي لي 2. إذن في البداية نوجد المشتقة الأولى لx، فتصبح 4 x قوة 3 ناقص 6 x، ومشتقة 3 صفر. إذن f برايم عند x نوت تساوي ل 2 تكون 4 في 2 قوة 3 ناقص 6 في 2، فتصبح 4 في 8 ناقص 12، وبالتالي يكون 4 في 8 32 ناقص 12، يكون الجواب النهائي 20. 4 في 8 32
ناقص 12 يكون الجواب النهائي 20. إذا المشتقة الأولى عند x تساوي لي 2 يكون الجواب 20. مثال آخر، أوجد معادلة المماس للدالة f x تساوي لي 3x تربيع ناقص 2x عند النقطة x نوت تساوي لي 2. الحل: إذا أردنا إيجاد معادلة المماس يجب أن يكون معروف للدالة النقطة عليه، وممكن إيجاد النقطة لأنه موجود عندنا قيمة x، وبالتالي ممكن إيجاد قيمة y بتعويض x تساوي لي 2 في الدالة. ويجب أن يكون لدينا أيضا ميل المماس عند هذه النقطة. إذن لإيجاد ميل المماس أولا للدالة f x عند x تساوي لي 2 نجد المشتقة وتساوي لي 6x ناقص 2. إذن الميل عند x تساوي لي 2 تساوي لي 6 في 2 ناقص 2 وتساوي لي 10. هذا ميل المماس عند x تساوي لي 2. نوجد قيمة الدالة f x عند x نوت تساوي لي 2. إذن عند x تساوي لي 2 فإن x نوت تساوي لي 2 فإن y نوت تساوي لي اللي هي f ل2 قيمة الدالة عند 2 وتساوي لي 3 في 2 تربيع ناقص 2 في 2 ويكون الجواب 2 تربيع 4 في 3 12 12 ناقص 4 يساوي لي 8. الآن نوجد معادلة المماس الذي لديه النقطة 2 و8 وميله عند هذه النقطة وميل المماس عند هذه النقطة يساوي لي 10. إذن لدينا x نوت تساوي لي 2 y نوت تساوي لي 8 والميل يساوي لي 10. ومعادلة المماس هي y ناقص y نوت تساوي لي m في x ناقص x نوت. y ناقص 8 لاحظ عوضنا بدل y نوت 8 تساوي m وبدل الm 10 وبدل x نوت 2. ونبسط فتصبح y ناقص 8 تساوي 10x ناقص 20. إذن y تساوي لي 10x ناقص 12. هذه معادلة المماس عند x نوت تساوي لي 2 للدالة 3x تربيع ناقص 2x. حاصل ضرب دالتين يساوي لي اللي هي f x في g x y برايم تساوي dy على dx وتساوي لي f x في g برايم من x زائد f برايم من x g x. أي أن المشتقة الأولى لحاصل ضرب دالتين يساوي حاصل ضرب الدالة الأولى في المشتقة الأولى للدالة الثانية مضافا له حاصل ضرب الدالة الثانية في المشتقة الأولى للدالة الأولى. ولدينا المثال التالي: أوجد المشتقة الأولى للدالة y تساوي لي 2 x قوة 4 زائد x مضروب ب3 x ناقص 1. وعلى اعتبار أن 2 x
هذه الدالة الأولى وهذه الدالة الثانية، على اعتبار فإنه واي برايم تكون 2 في إكس قوة 4 زائد إكس مضروب في مشتقة الدالة الثانية وهي 3 زائد المشتقة الثانية 3 إكس ناقص 1 مضروب في مشتقة الدالة الأولى وهو 8 إكس قوة 3 زائد 1. وبفك الأقواس يكون لدينا 6 إكس قوة 4 زائد 3 إكس زائد 24 إكس قوة 4 وهو 3 إكس مضروب ب8 إكس قوة 3. ولدينا أيضا 3 إكس وهي 3 إكس مضروب في 1 ومن ثم سالب ناقص 8 إكس قوة 3 وناقص 1. وبعد التبسيط يكون الجواب النهائي هو 30 إكس قوة 4 ناقص 8 إكس قوة 3 زائد 6 إكس ناقص 1. اشتقاق قسمة دالتين إذا كان y تساوي لي f الإكس على g الإكس بحيث أن y معرفة دائما، أي أن المقام gx لا يساوي لصفر، فإن المشتقة تكون g الإكس وهو المقام مضروب في مشتقة البسط f برايم الإكس ناقص البسط مضروب في مشتقة المقام وهو g برايم الإكس على المقام تربيع g الإكس تربيع. مثال: أوجد المشتقة الأولى للدالة y تساوي لي 4x تربيع ناقص x على 2x ناقص 1. الحل: y برايم تساوي لي المقام في مشتقة البسط وهو 8x ناقص 1 ناقص البسط في مشتقة المقام وهو 2 على المقام تربيع ويساوي لي 2x في 8x 16 x تربيع و2x في سالب 1 ناقص 2x وناقص 8x وموجب 1 زائد 1 ناقص 8x تربيع زائد 2x على 2x ناقص 1 الكل تربيع. والتبسيط الأخير هو 16 x تربيع ناقص 8 x تربيع يساوي لي 8 x تربيع، ولدينا سالب 2 x ناقص 8 x زائد 2 x يكون الجواب سالب 8 x، ولدينا فقط موجب 1 على 2 x ناقص 1 الكل تربيع. وإلى هنا أعزائي الطلبة نصل إلى ختام هذه الحلقة، ونرجو أن تكونوا استفدتم منها، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله.